باغا تزوج؟ ما كرهناش عمو. وانت عارف اش كتقول دابا؟ وعلاش ما بغيتيش تقطع داك المصيبة؟ ما عافاش ليا الله، فهمتيني. باش كتحس ملي كتكمي؟ باش كتحس؟ دابا الفقيه انا من كنت صغير عشت شي حوايج صعابين. بحالاش؟ شفت شي حوايج اللي ما نقدش نعاودهم هنايا، فهمتيني، ولكن شفت شي حوايج اللي واحد الدري صغير في هذاك l'âge ما كانش خاصو يشوف هذاك الشيء. ولكن انت كتشوف هذه الطريق هي اللي كتوصلك للنتيجة. لا دابا انا شوف واخا فيات البلية هذه ولكن بعقلي. ولكن هاد الطريق هذه واش هي اللي غادي تعطيك الحل ديال ديك المعاناة اللي عانيتي؟ لا. هو علاش ما تحيدش ديك المصيبة؟ ولكن شوف، ولكن كتخوي الدماغ. دابا ملي كتكميها باش كتحس؟ ما كنحس بوالو، ولكن كنخوي الدماغ، فهمتيني، زعما كن concentrer في صوالحي، زعما راني actif في حوايجي، فهمتيني، ما كنحس بالراحة ديالي. ملي كتكمي باش، ملي ما كتكميش باش كتحس؟ عادي. وملي كتكمي؟ عادي. وقطع يما. نقد نقطعها هو، ولكن البلية ديالها هي ديك، فهمت، البنه. البنه. زعما انا شوف، زعما انا من كان، زعما انا كيفاش نشرح لك اخويا، دابا انا في اوروبا، فهمتي، انا في اسبانيا، وهنا في اسبانيا معروفة ال cannabis ومعروفة les associaciones، هذاك الشيء كامل، فهمتي. زعما انا تربيت مع دوك الناس اللي زعما كانوا كيجيبوا les qualités وهذا وهذا، تا بقينا تا كبرنا، فهمتيني، وحنا واخا هكاك باقي نلعفوا. ماشي غير انا، راه كاين الدراري صحابي بزاف كيديروها، وكاين اللي كيقول لك ما كيديرش وكيديروا، خلطوها في الشيشة، راك عارف عمو. وهي بنينه ياك؟ كاين اللي كتجيه بنينه، كاين اللي ما كتعجبوش، كاين اللي كيكره الريحة. وانت كي كتجيك بنينه؟ كتجيني حلوة. قنيه واعرة ابودي. وملي كتكميها كتحس براسك كي داير؟ يخرجوا لي بحال هذوك الكرينات، شتيهم. ما عقلتيش عليا الفقيه؟ لا والله كنت طلعت عندك واحد المرة وقلت واحد الهضرة خايبة. دخلنا عليك والله. والله العظيم. ولكن شوف، طلع لي 2 مليار ديال الناس ضحكوا، ولكن ما قلت والو تلعب صراحة، غير واحد الكلمة وصافي، ما خاصهاش شنو قلتي؟ هايداك الفيل، داكشي اللي بقى لي. اشنو قلتي؟ اش كنتي قلتي؟ اش كنتي قلتي؟ قلت واحد الهضرة بحال هكايا متقوبه وفيا البلية. انت فيك هادشي؟ انا فيا غير البلية. وتا الاخرى؟ لا الاخرى لا. لا لا كانت الاخرى لا.